يا لهوي. خلاص شيء، ده النهار بقى اصفر، ده الشارع قلب اصفر. يا لهوي. الحق امي. ايه يا الحق امي. ايه يا زاف؟ ده النهار بقى اصفر، الشارع قلب اصفر. ما تخافش يا عبيط، ده عاصمة ولاد ابو اسماعيل. مين؟ ولاد ابو اسماعيل ولاد ابو اسماعيل مين؟ اللي في نبوحة. يا ابو بقول لك بتاع قلب اصفر، ده الشارع شاف قدامي اصفر، مش ابيض. ما هم دول ولاد ابو اسماعيل ولاد ابو اسماعيل مين يا امي؟ اللي في نبوحة. يا ما تحذريش. ده الدنيا مقلوبه بره. شفت ابويا؟ ده عاصفه رمليه. عاصفة ايه؟ عاصفه رمليه. عاصفة رملية؟ يا ما نفسي ولاد ابو اسماعيل يمسكوك كده راجل يدكوك كده زي ما مسكوا بوحة دكوك. عشان تقعدي بقى ولاد ابو اسماعيل مين؟ ليه تنزل الشارع دلوقتي وتبقى تقف ودماغك تخلصني مني؟ ده شارع بقى، ده بس شكله يخوف. يا ده عاصفه يا القيامة هتقوم ولا ايه؟ يوم القيامه؟ هو اللي بره ده يجي جنب يوم القيامه حاجه؟ خلاص شيء. وهم شكلوا دول ولاد ابو اسماعيل.